بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كما دائما كما العادة، نتمنى ان شاء الله يلحقكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي صحة جيدة باذن الله. واخيرا وليس اخرا، الفيديو اللي وعدتكم به نتاع العرضة. وهنا التحضيرات يعني اللي كان باقي من التحضيرات نتاع العرضة. هنا كما راكم تشوفوا كانت عندنا كنا حابين باش بنتي تعمل مشحمه يعني هكا على السريع. كما راكم تشوفوا الكاس نتاع السميد مع ديك المغرف نتاع الفرفاره مع الكاس نتاع الماء، وديري شوية نتاع الملح نتاعك. واكيد من بعد ما هكا تشمخي السميد نتاعك وتضربيه مليح وتمشي لل bras mixeur تاني تضربيه مليح كانك راكي تطلعي في البغرير. من بعد تلميه بشوية نتاع الفرينة وانتي جاتك عجينه شابه، يعني la pâte المشحمه روعه. هنا كما راكم تشوفوا البنات، كنت واعده حبيبتي اللي نقولها مرحبا وسهلا بيك، وكليتي وتعاودي وتعاودي ان شاء الله بالصحة والراحة. كنت وعدتها بالطعام بالتعمير، يعني البركوكس بالتعمير سواء الابيض ولا تاع الحشاوش. والصراحة احنا بحكم المنطقة تعودنا على الحشايش هذا الطعام، والحق كاع يبغوه ويجي شباب وناكلوه وياكلوه ان شاء الله بالصحة وطولة العمر، وكل مرة يعاودوها ويعاودوها عندنا. كما راكم تشوفوا اختكم هنا كنت غسلت الطعام وجدته، وهنا كنت نخدم في التعمير. هنا هذا التعمير يعني الكفتة هذه نتاع اللحم الخروف، كانت عندي تاني كفته يعني نتاع دجاج، فخدمت يعني زوج نتاع انواع بالنسبة للتعمير. هنا بنتي كانت الحقيقة تخدم في المشحمه كما وريتكم وصورت مع بنياتي، وان شاء الله اكيد هذا الروتين يعجبكم. هادو كلها روتينات اللي تعودتوا اكيد معايا بالنسبة للعرضات اللي يكونوا في داري، ولا بالنسبة حتى من نمشي عند الحبابات. هنا على السريع كانت المملحه تاني، كنت نخدم في مملحه هنايا كما راكم تشوفوا. كنت فيضت زوج حبات تاع البطاطا، وهذاك الصدر نتاع الدجاج كما شفتوني كنت قطعته وقليته حمرته مع نص حبه نتاع البصله. ومن بعد نمشي لهاد les moules نتاع كيفاش يقولوا له، يا ربي مشات لي، سمحوا لي البنات. l'essentiel دوك كي نتفكر الاسم نقول لكم البنات ما تضحكوش عليا شوية. l'essentiel هنا كنت نخدم فيه هكا في ال moule هذا وندسه يبرد شوية، ومن بعد راح تشوفوني كي نعاود نرمده ونقليه ان شاء الله. هنا هذه هي الصامصه اللي كنا خدمناها بعد ما بيتناها. كما قلت لكم انا كنا خدمنا من قبل déjà، يعني ب 2 jours من قبل كنا وجدنا صويلحاتنا. وهنا هاد الصامصه كنا طيبناها بليلة من قبل وعسلناها وبيتناها كما شفتوا، تقطرت من هذاك العسل. من بعد هنا تجي للديكور، وهنا الديكور كما دائما نقولها لكم تبقى عندكم الشيء اللي عندك، زوقي به وفرحي به حبابك وولادك وعائلتك. هنا هاد الصامصه كما تشوفوا هذاك الجنجلان كان عندي مدسوس من قبل. وبالنسبة لهذيك الحلوى عفوا ال chocolat vermicelle كانت بهاد la couleur ال vert، فحبينا ان نغيروا نعملوا ديكور ولمسه. كما قلت لكم كل امراة هي حره في المملكة نتاعها، حره في الشيء اللي كيفاش تزوق به، ماشي شرط ديري كيف ما فلانه ولا علانه، ولكن انت لا، انتيا وذوقك وانتيا وشا بغيتي، وحتى اللي يعجبك ذوقنا ودرتي كيفنا اكيد يفرحنا ويشرفنا. المهم هادو هما الحبابات كما راكم تشوفوا، بارطاجيت معكم هذا الفيديو هذا نتاع العرضة. وهنا بنتي بعد ما كانت décorer كانت تستف au même temps، يعني في نفس الوقت. هنا هذه في الصبحية كانوا عليها ويجونا ضيافنا اكيد. هنا بعد ما كانت كما قلت لكم بنتي تعسل وتسقم هكا توجد تحضر، يعني باش كي يجوا ضيافنا نلقوا الوقت باش نريحوا معاهم ونحكوا وندوا ونجيبوا في الكلام اكيد. هذه هي اختكم وميمتكم راهي تبارطاجي معكم اي حاجة، سوا درتها في داري كيما كنت نقول لكم قبيلة، ولا هكا نكون معروضة اكيد في les vidéos اللي جايين ان شاء الله. راح تاني نتصوروا مع بعض ونبارطاجي عفوا معكم واحد العرضة ان شاء الله باذن الله. المهم كما راكم تشوفوا حبايبي وحبيباتي، هذه هي صامصه جات شابه، عسليها خفيفة كما قلت لكم، ماهيش مكلفة بزاف، وانتي نوعتي في الشيء اللي راكي تخدمي فيه هكا لحبابك. هنا ال crème chantilly كانت بنتي باغي تطلعها باش تخدم بها، يعني كيفاش يقولوا يعني décorer بها هذاك ال roulé تاعنا. دوك تشوفوا هذه هي طلعتها هنايا. يعني انا كنت يعني في جهة انا وبنتي ايد بايد، يعني هي في جهة تسقم هكا وتديكوري وتوجد، وانا يعني انا كنت في هي كانت يعني في الحاجة الحلوة وانا كنت في المالحه. حنا كما يقول لك salé و sucré. Voilà، هنا كيما راكم تشوفوا، كما قلت لكم البنات، هنايا كانت الاسكيمو، يعني المملحه اللي طبعناها بطبع الاسكيمو، كما راكم تشوفوا، بعد ما كنت بردتها مليح في الفريجيدير اكيد ولا في ال congélateur. انا هنا كنت شوية مقلقه، كنت طلعتها شوية في ال congélateur، غير شدت روحها وخرجتها وبديت كيما هكا تبدي كيما نقولوا حنا ترمديها في الفرينه، من بعد تمشي للبيض، من بعد تعملي la chapelure تاعك. واكيد راكم عارفين بلي البطاطا راهي طايبه، اللحم طايب، يعني كلشي طايب، فما تخافي ما والو. تخرجيها بالخف، تعاودي ترمديها كيما هكا وتشكليها بهذه الطريقة السهلة والبسيطه. انا هكا ديكوريتها كيما راكم تشوفوا، الشيء اللي كان عندي. انا الصراحة هنا كان عندي هذاك الخويط اللي بغي نضحك بنياتي، اللي كنت شريته الحق في شحال وكان عندي، كنت محتفظة به. فجاتني فكره، قلت لبنتي هاتي انا هكا نديكوريه وان شاء الله يعجب الاحباب، كيما راكم تشوفوا كاع، وان شاء الله يعجبكم. هذه كلها افكار كما قلت لبنياتي وخيتاتي، ندوها مع بعض وندوها من بعضنا. هنا بعد ما كانت بنتي كما قلت لكم كانت سيقت ونقت وكانت دارنا شابه، هنا مشيت انا درت واحد الطبيخيرات كانوا عندي. الصراحة كانوا عندي باقيين من اللي جابتهم لي اختي من الامارات، وواحد اخرين جابتهم لي جارتي، ربي يخليها ويحفظها، من بشار، اللي من هذا المنبر نبلغ سلامنا لاهل بشار. ما شاء الله تبارك الله، واحد الطباخير، شا نقول لكم يا البنات، والله لو كان جا التليفون فيه الريحة ما تامنوا، ما شاء الله. انا قعدت قلت لبنتي يا ربي، قلت لها تقعد هذه الريحة شابه حتى يجوا الضياف. بصح ما سقسيتش الحقيقة الضيفات est-ce que الريحة قاعدة ولا لا. خطره اخرى ان شاء الله نتفكر نسقسيهم. L'essentiel، هذه هي كانت تدويرتنا شابه ونقيه، والله الله ما كانش كيما النقا. قال لك يا مزين النقا لو كان يبقى. المهم نبغوا حبابنا كي يجونا نفرحوا بهم هما الثاني، الحق رانا نمشوا لهم ويفرحوا بينا. ربي يخلينا بعضنا ويخلي المحبة دائما بيننا وبين حبابنا، والله يهدينا ويردنا للطريق اكيد. هنا les barquettes تاعنا كيما قلت لكم يا البنات كنا خادمينهم déjà بليله، فبقات غير باش نعمروهم ونحمروهم اكيد كيما راكم تعرفوا. هادو هما. المهم فتبقى في التعمير يا البنات انت حره. هنا بالنسبة للمشحمه، بعد ما بنتي كانت عجنتها وارتاحت وكل شيء، مشات la sauce تاعها بعد ما رابينا شوية شحم وشوية وحبه تاع الطوماطيس وحبه البصله، وانت درتي une sauce شابه وتزيدي هذاك الفرماج اكيد. فهنا كما قلت لكم يا البنات تبقى عندكم، بغيتي تزيدي الفرماج، بغيتي ما تزيديش، يعني انت حره، انت ماشي مقيده بالشي اللي درناه. ولكن هو الحقيقة كلمسه او كحاجة كما نقولوا تضيفيها اضافه شابه، الصراحة فرماج يعطيها goût شباب الصراحه. هذه هي. هنا بنتي تبدا دوك تلم فيها وتطبق فيها، من بعد الحق قلاتهم ووجدتهم، طيبتها عفوا، قليتهم البطاطا ولا شواله. والله يا البنات لا اله الا الله. المهم يا البنات بغيت نضحك بنيتي. المهم دوك كي تكمل غادي طيبها، راح تتبعوا معايا ان شاء الله الفيديو الاخير، واكيد ان شاء الله نتمنى من ربي يعجبكم، وما تنسوناش اكيد اكيد ال j'aime وال partage مع الاهل والاحباب. اكيد كي تدعمونا ça fait plaisir، حنا تاني نفرحوا ب les j'aime اللي تحطوهم لنا، وحتى les commentaires الشابين كيفكم. ومهمنا تاني نعاود نقول ونأكد لكل من اشترك معنا، نقول له مرحبا وسهلا بيك، مرحبا وسهلا بكم كلكم، كل المشتركين اللي معنا، نقول لكم القناة قناتكم والدار داركم. اسمحوا لي راني نهضر وعيانة، يا ربي هذا الفيديو يعجبكم. المهم هذه هي البنات، حنا قد ما فرحتونا ب les j'aime و les commentaires ça fait plaisir باش نزيدو هكا نحط لكم les vidéos اكيد اللي تستفادوا منهم. وما ننساش باللي راني شوية نتاخر عليكم، فصدقوني صدقوني والله غير كانت عندي شوي خدمة وهاد الايام راكم عارفين راها les examens في التكوين، فالله غالب الله غالب ما تهنيناش. ولكن نتمنى ان شاء الله قد ما لقينا فرصة نطلع مع بناتي وحباباتي والعميرات نتاوعي كاع الشيء اللي نديره كيما هكا. كيما هنا كنت تشوفوا كانت معينه، يعني ديكورنا واجد ومعيناتنا واجدين وغدانا واجد وصويلحاتنا واجدين، وكنا نتسنوا في ضيفاتنا اكيد باش نريحوا حنا وياهم ونعقلوا على راحتنا وقعدتنا. والعقوبة لكم تاني نتوما يا الحباب ويا الحبابات، هكا ديروا شي قعدة مع الحباب. هذه كلها افكار رانا نشاركوها معكم، تعجبكم هكا الحطه تاعنا ولا الشيء اللي قدمناه واللي درناه، وانتم تاني تنوضوا هكا وتعرضوا حبابكم وخوتكم وفاميلتكم، والله يدوم المحبة. هنا بعد ما ضيفاتنا اكيد جاونا مدينا لهم، حطينا هذه هي les barquettes تاعنا، وجي وشوفوا ايوا ها شوفوها دابزين على ال j'aime. ايا تهلاو تاني نتوما دابزوا على ال j'aime وكثروا لي ال j'aime البنات، ربي يخليكم. كيما قلت لكم هنا عاد الضيفات كنت تشوفوا ما لمتهمش هاد المرة، سامحتهم، المرة الجاية غادي نعاقبهم خاطر قارعت لهم يجوا بكري وداروا ال retard. المهم هنا مشينا بعد ما ريحوا شوية وكلاو هذوك les barquettes، مشينا نحطوا البركوكس تاعنا. الله الله، تشوفوا كي راهي فور ما شاء الله. شفتوا قلت لكم في الفيديو اللي فات تاع الحفلة، سبحان الله والله الدنيا هو كل الخير ياسر، ولكن احنا العبد دايما ضعيف. المهم الله يدومها نعمه علينا وعلى الجميع، شاهينكم في الجنة اكيد، وسمحوا لنا لشي وحده مريضه ولا، ربي الله يجعل حقها في الجنة ان شاء الله ان شاء الله. هنا كنت بردت، وبعد ما روحت انا ما صورت شوية دهان، من درت شوية دهان روحنا كيما قلت لكم حنا في المنطقة هنا تروحي ديري شوية دهان في الطعام. هنا درت هذا طعام تاع الحشاوش الحبابات، وكانوا زوج ضيفات واحد اخرين تاني، الله يجعل رب العالمين يجيب لهم ساعة السلاك، كانوا شوية مرضى فدرت لهم هذاك البركوكس الابيض تاني، هما حقهم على جهة وكلاوه بصحتهم وراحتهم، والعقوبة ان شاء الله لشي عرضات اخرين وشي خرجات اخرين ان شاء الله. كيما قلت لكم نبارطاجيهم مع حبابي وحباباتي برك ان شاء الله. كومونتوا لنا اكيد اذا عجبكم هذا الفيديو، واذا شفتوا شي حاجة ما عجبتكمش بغيتونا نغيروا، اكيد نحن هنا وفي الخدمة. هنا هذه هي كما قلت لكم، جاو ضيفاتنا وريحنا، وهنا كنت اختكم كانت لا تشبح وتزوق، ان شاء الله يعجبكم تزواقي وديكوري. والله شوفوا يا البنات ويا الحبابات، ما كانش كيما النعمة تعطيها من قلبك وانت فرحانة بحبابك، هذا هو المهم. يعني صدقوني من كل حاجة راكم تشوفوا، يعني انا هنا اللحم راني نقطع فيه، فما حطيتش انا يعني morceau كبير ولا، كيما راكم عارفين هذه عادة حنا تعودنا هكا، كي نقطعو هكا نحطو عفوا البركوكس نقطعو معاه اللحم كيما هكا، يعني باش كل واحد ياكل على خاطره وعلى غرضه، وتبقى تاني ميزانية وكل واحد وكيفاه. هنا بالنسبة لهذه كانت عندي الصراحة يا البنات، كانت عندي كفته déjà كنت داستها في شحال يعني تاع الدجاج، تاني خدمتها كيما هكا ورحبت بحبابي ونقول لهم مرحبا وسهلا بكم. وهنا هذا هو التعمير، كنت دورته هكا كاع صاير داير. الصراحة هنا كنت واعدتها، يعني صراحة بعد ما تأخرت عليها، ولكن والله العظيم هي ما تبغيش التشيشه المفلقة، ما تاكلهاش الله غالب. وكنت كي جات يعني غاضتني صراحة، والله لا غاضتني، الناس كاع كلاو وهي كانت تشوف ما كلاتش التشيشه. فوعدتها قلت لها شوفي هاد المرة انت ما كليتيش التشيشه، والمرة الجاية ندير لك البركوكس. قالت لي وانا داك ما نبغي، قلت لها نديرها لك بالتعمير باذن الله. وسبحان الله والله لا طولت عليها وتسنات مسكينه، ما كتبش ربي الله غالب، كل حاجة تتمشى بالمكتوب كما نقولوا، وربي هنا كتب لها وجاتني وكلات وبصحتها ان شاء الله. كما قلت لكم تعاود وتعاود، والعقوبة لشي وحدين اخرين تاني يجونا جاهم الخير والهنا. هذه هي هنا كنا وجدنا طعامنا وبردناه وحطيناه، ومن بعد اكيد رانا نحطوا لهم باش ياكلوا. وهنا هادو هما كما كنتوا تشوفوا تاني راهم ياكدوا لكم. ايوا ها ال j'aime، ايا تهلوا البنات ويا الحبابات، كثروا لنا les j'aime. voilà نقولوا مرحبا وسهلا بكم اكيد، وشكرا لكم. يسعدني ويشرفني انهم جاوني وفرحت بهم، وهما تاني الحق كيما هما راهم يكبروا بينا ويعرضوني surtout الحبابات. نقول لهم يا ربي ان شاء الله تدوم المحبة، والله يهدينا والله يبعد علينا كل الحساد وحقود، الله يهديهم ويبعدهم من الطريق. هذا اللي نقوله. هذه هي البنات كما راكم تشوفوا هنا، هذه القطايف تاعنا اللي كنت خدمتهم معكم من قبل، او الكنافه اكيد. هنا بعد ما ولات كنافه الصراحة، هنا كنت بيتها معسله، ومن بعد بديت نديكوري فيها يعني بالشي اللي عندك يا البنات. صدقوني هنايا كانت السوال هذيك chocolat vermicelle اللي كانت عندي، بالنسبة هذاك القرقع اللي كان عندي الصراحة كان من قبل، كون نقول لكم البنات امنوني والله من ليلة العام، يعني بقات هاد المكسرات كانوا باقيين الصراحة. انا ولادي بطبعهم يعني كنت تكون محطوطة هكا ما ياكلوش، لو كان ما تقوليش اودي نوضوا كولوا ما ياكلوش، سواء لا ولدي ولا بنتي الصراحة ما عندهمش زعما كاع حتى لتما في المكسرات. وهنا هاد الكاطويات اللي كنت شاركتهم معكم وخدمتهم انا وياكم الصراحة كيما قلت لكم ماهوش مكلفين، يعني بحبه بيض درنا شحال من نوع، وكاين اللي ما درناش فيه كاع البيض. وهذه هي، الله يجعلها نعمه دايمه علينا وعلى الجميع. ان شاء الله يعجبكم هذا الحطه تاعنا والديكور تاعنا، وردوا لي اكيد انا نتمنى تشاركوني رايكم، يا راه عجبكم كيما هاك ولا نغيروا اكيد في الديكور تاعنا. المهم هذه هي البنات، حنا نبغوا كيما قلت لكم حبابنا ياكلوا ويفرحوا ويمشوا فرحانين، وحنا فرحنا بهم وهما تاني فرحوا بينا اكيد. المهم هذه هي. كل حاجة يعني خدمتها كنت شاركتها مع حباباتي. هذه هي. انا برك ما تنسوليش كيما راني غير ناكد هذه المرة في هذا الفيديو، ال j'aime وال partage باش نزيد في les vidéos، parce que راني نشوف حي راه عاد شوية ثقيلة. يلا ساعدونا نطلعوا مع بعض ان شاء الله اكيد. هذه هي. وهنا تاينا كان يتباخ وجمعنا وجمرنا. هذه هي بالنسبة للمشحمه يا البنات. بعد ما كان طيبتها، علاش قلت لكم قبيلة تقليها تشت المقله. المهم كي طيب وكل شيء وتكمل، من بعد جبدتها وسخنتها، وهنا كانت حطتها يعني قطعتها des tranches هكا كيما راكم تشوفوا بالمقص وحطتها. الحق جات شابه وخفيفة والله يا البنات، لا جات يعني ما شاء الله. جربوها والله ما تندموا الصراحة. Malgré انا ما عنديش فيها بزاف، ولكن عجبتني كي جات خفيفة، ما جاتش ثقيلة، جات presque كيما المحاجب، ولكن هي مشحمه صراحة وروعه، جات شابه ما شاء الله. الحق حتى هما كلاوها وعجبتهم. المهم هذه هي. من بعد جات اختكم راكو عارفينها، هي مجمعة على صينيتها، الله الله لا نقلب في لاتاي. العقوبة لشي وحدين الصراحة، راني متمنيه ندخلهم داري، وان شاء الله يا ربي يطيقني ونعيط لهم وياكلوا ملحي بالصحة والراحة. المهم هذه هي. المهم البنات كما قلت لكم، الله يجعلها صدقه مقبولة، وان شاء الله رب العالمين برك يتقبل منا. يقول لك تهادوا تحابوا، يعني حتى الرسول عليه الصلاة والسلام ذكرها في يعني مذكورة، هذا حديث شريف. فالهديه مليحة، فالهديه ماشي شرط انك تشري وتمدي ولا تمشي، ولكن مجرد انك تدخلي الناس وتدخلي حبابك وتجمعوا هكا، والناس تتعاود حتى يعني مشاكل بعضها، وحتى ممكن بزاف تكون قاعدة كيما هكا بسيطة وتمشي فيها حلول. يعني صدقوني بزاف اللي تكون زعفانه وتكون غيضانه وتبدل الناس هكا تتلاحق وتتجامع، وكل واحد يبدا يعطي راي وتعطي نصيحة، وتكوني تهضري الهضرة اللي فيها الصلاح والفلاح للناس، مش الهضرة تاع التبعكيك ولا تشوطين في عباد الله. حنا ماناش من هاد الناس، يا ربي الله يبعد علينا كل حاجة شينا. حنا نتمنوا غير الخير لكل حد، سواء حتى الناس اللي راها تسمع فينا، نتمنوا ان شاء الله دائما حنا نمدوا النصيحة اللي حنا نستاجروا من عند رب العالمين، يعني ربي اجرنا عليها وانتم تاني تستفادوا منها. هذا هو المهم، او هذا هي انا اصلا كفكرة تاعي اللي عندي، ان حبابي يجوني ونفرح بهم وهما يفرحوا بيا، ونتشاركوا اراء في شحال من حاجة وشحال من مشكل، والله يبعد علينا كل حاجة ماهيش مليحة. المهم هذه هي البنات، ان شاء الله يكون هذا الفيديو يعجبكم، اكيد نكون ما طولتش عليكم او ما كثرتش عليكم الهضرة. تهلاو في رواحكم حبيباتي، وربي يخليكم ليا، مع السلامة.